هذا كيما هذا، كيما هذا هكذا. بوضياف فيه بوضياف كيما هكذا. هذا الأحرش خالد. ها. كيما هكذا هذا بربيط بو المختار بو إلا تعرفوه. ها. هذا بن يونس. وين بن عبد يونس؟ الحميد. عبد الحميد، صحيح. عبد الحميد. هذا عبد الله. عبد الله بالقربي. زيد. هذا نعرفوه شامبيط، قتلوه الهون الثاني في الطريق هذه بالذات. والله اني نسيت اسمه خلاص. هذا يا ربي يا ربي كيف اسمه، كرميش، كان في البلدية كاتب. وهذا عمرون، هذا غير كي مات ما عندوش راهو واحد العام ولا ما عبرت من اللي مات. عمرون شلاخ يقولون. هذا وعواع المدني اللي راه مسمي عليه الحي. هذا عبد المجيد طالب. هذا عبد المجيد بن يونس. هذا العيهار. هذا شنو قمتوا العيهار؟ اسمه العيهار. اسمه مسلم. مسلم، صحيح. مسلم العيهار. هذا سعيد بيكا. هذا العياشي. سعيد بيكا تاع الحمامة. هي سعيد بيكا تاع الحمامة. صحيح. كان ثاني في البلدية كاتب. هذا البارح برك مات مرته العياشي شكار. ربي يرحمه. البارح برك مات. هو مازال حي؟ لا لا مات. ربي يرحمه. مات عنده واحد 3 سنين ولا 4 سنين. هذا يقولوا له سكراني، كان بكري هو اللي قبل la commune دوري. هذو كل قور ما نعرفهمش انا. واللي قدام سكراني هذاك ما عرفتوش؟ نعم ما نعرفوش. إيه. وهذه هي نفسها التصويره؟ لا لا هذو قياد. هذو تعرفهم ثانية؟ قول لي. لا ما نعرفهمش، نعرف واحد ولا زوج برك. قول لي اللي تعرفه. هذا بوضياف، بوضياف عبد القادر. ها. وهذا بوضياف بنو بوضياف هذاك يقولوا له يا ربي كيف يسموه. هذا خوجة قيد، هذا القيد موحى، هذا يقولوا له القيد موحى بوضياف. هذا قلت لك خوجة. هذو ما نعرفهمش مليح مليح. الله يبارك. يا ربي يستر.